احنا هنا في مسجد ساحة المسجد الحسين رضي الله عنه. فالحمام شكله كان جميل قوي في السماء، كنت حابة ان انا اصوره، كانوا سرب كده مع بعض، شكله جميل قوي. صوري انت اعلى مني شويه. امسكي. على صوري براحتك. اليوتيوب هنزلها عندي في مصورها. ايه؟ تعالي يقولوا صوري. ايوه اللي هو اول ما بارتيشن هيقابلك اللمب ده. دي اباجورات بقى. اه شغل يدوي. عش كله. بس جمالها بسم الله ما شاء الله. بس هنا كمان دي بتبقى عباره عن جلاليب دي ولا ايه؟ جلاليب، كل ده شغل مصانعنا يا استاذ. نادي شيماء كانت عايزه الجلابيه دي. سيبها. انا ماما. الله يكرمك يا حبيبي. مصنعكم اسمه ايه بقى؟ ايه؟ مصنعك اسمه ايه؟ مصنعنا اسمه ايه؟ ارت جلاس. بتعمل ديسكاون وحاجات كده ولا؟ طبعا. اسعار جمله الجمله شيء والقطاع شيء، طبعا. صح؟ طبعا. ده كده اول شارع خان الخليلي، صح؟ نفس الالوان. فاتحه الفلاش هنا؟ لا هو عشان اتفرج معاه فكان هي عجبني. لا بقى كله بس حط الخليج بتاعك الواحد يعني عشان انا كنت معايا سيف كل مره كنت تنطط عليا وتحت الحاجات الرخامه دي. مش عارف يقول عشان مشكله ما انت كل شويه بلا تاخد تنطط عليا وانا مش عارف انت ايه وانت فاكر نفسك. شوف يا عم شادي الموال ده عم شادي. ارفعي ايدك لفوق شويه، فوق في حاجات فوق. مش عامل كويس انا فاكرني اصلا كنت عايز تركبني. لا يا ليش لا ليش لا معاك اصلا يقول لك تراوي لا يعني هنا بقى اسم المحل بتاعكم ايه؟ اسم المحل بكتبه.
خلاص وقع. انت ايه عايز تفتح الاولاني؟ لو انا هتمشي الجبليه دي كان مفيش الجبليه دي خالص. الاولاني ده انت هتمشي بس هتعدي اول محلين هتلاقي بقى ايه كذا محل عنده الجلابيه دي في دي او غيرها. انت كده تحت السعوديه والامارات. عمل اللي ابوه ما قدرش يعمله. لا والله ركبت واحدة ده كمان ده انا اطلع شويه اوريك مقاسي عشان ما اقعدش في الكتمه عايز انا اعمل لك عادي تحت الشمسيه بالظبط. ومش هينزل عليهم المطر اكيد مش هيجي بس تمام في اي وقت حبيتي تنزلي عايزه مثلا لو شباب كنت تمام. وعندي البيتزا والكريب ايطالي شرقي والكريب عندي. ما شفتش انتقادات اصلا مصر كلها على تريزيجيه. انا ذات نفسي صدقها انا مش عارف. ده فندق اسلوبي عارفينه كلكم شايفينه على وضعي ما بتغير شيء. شخصيتي عجبني وعجبني كياني مش هردد. وده الملك فاروق اللي تحت ده. هو لسه جت صورة بالبدلة وصورة من غير بالبدلة العسكرية واللون القديم التليفونات القديمه اللي عايزه منها انتيكات.